الحمد لله، الحمد لله فراج الكروب، الحمد لله غفار الذنوب، الحمد لله ستار العيوب، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة في النهاية للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، رب الموحدين بل ورب الناس أجمعين، خلقنا لعبادته وركب فينا العقول لمعرفته، وأسبغ علينا نعمه ظاهرة وباطنة لشكره وحمده. وأشهد أن النبي المصطفى والحبيب المجتبى محمدا صلى الله عليه وسلم بلغ رسالة ربه وأدى الأمانة التي أوكلت إليه، فكان للعالمين خير هاديا ومبشرا ونذيرا. صلى عليك الله يا علم الهدى مشتاق إلى رؤياك. اللهم صل عليه ما اتصلت أذن بخبر وعين بنظر. آمين آمين يا رب العالمين. معاشر المؤمنين، أوصيكم ونفسي المقصرة بتقوى الله، فالتقوى أقوى، فتزودوا وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين يا رب العالمين، آمين. أحبابنا الكرام، إن الذي ينظر إلى العالم اليوم، وإن الذي ينظر إلى أمة النبي صلى الله عليه وسلم بالأخص، يجد أن الأمة قد تكالب عليها أعداؤها، ويجد أن الأمة رميت عن قوس واحدة من عدو واحد يريد أن يجتث أصل هذه الأمة. وإن الأمة ما تزداد من الله إلا بعدا حقيقة. وإن الأمة أحبابنا الكرام، على الرغم من هذه النكبات، وعلى الرغم من هذه النكسات، وعلى الرغم من هذه الويلات، إخواننا في حلب وفي سوريا عامة، في فلسطين وفي غزة خاصة، في العراق وفي الموصل خاصة، في بورما واليمن، في مصر ولبنان، في كل بقاع الأرض يضطهدون ويعذبون. ليس لنا قدرة على نصرهم، لكننا نستطيع أن ننصرهم بطرق غير ما يتبادر إلى أذهاننا. أن نذهب إلى تلك البقاع فنقاتل، فلا نستطيع على ذلك. لكنه أحبتي في الله، لابد أن يكون شعارنا جميعا كلنا: يا صاحب الهم إن الهم منفرج، أبشر فإن الفارج الله. اليأس يقطع أحيانا بصاحبه، لا تيأسن فإن الفارج الله. هذا دأبنا. لذلك أحبابنا الكرام، ونحن نعيش في مولد النبي صلى الله عليه وسلم، نعيش في شهر ربيع الأنوار. لا بد لنا أن نضع النقاط على الحروف، ولا بد لنا أن نستلهم من رسول الله قدوة لنا وأسوة لنا وتبعا تحت لوائه صلى الله عليه وسلم. فالأمة كل الأمة، لا أخص، الأمة كل الأمة لن تنتصر، ولن يرفع الله الذل والهوانة عن أبنائها، ولن يرفع الله تكالب عدوها عليها إلا بعد أن تتخذ منهج النبي لها طريقة، إلا بعد أن تتخذ سنة النبي لها شرعة ومنهاجا، إلا بعد أن تتخذ قبل ذلك كله كتاب الله سبحانه وتعالى منهجا. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. تحدثنا في الجمعة الماضية عن خلق من أخلاق النبي صلى الله عليه وسلم، عن ثقافة الاعتذار. وأنا أقلب سيرة النبي وجدت أن حياة النبي مليئة بالجمال، مليئة بالعظمة. فحياته الاقتصادية وتنظيمه لأمور الدولة والاقتصاد حدث ولا حرج. تنظيمه للسياسة عندما يقول أولئك الغفلة
الغفلة المغفلون أن أهل الدين والشريعة والعلم لا يليق بهم أن يتحدثوا في السياسة. أقول أن السياسة لا دين لها، ولكن الدين قائم على السياسة. سياسة بينك وبين الله وبينك وبين الخلق مهما كان قريب أو بعيد. وعندما نظرت وجدت أن النبي له تنظيمات في حياته الاجتماعية التي تخصنا اليوم، فنحن أحبابنا الكرام أقل الناس قراءة عن سيرة النبي صلى الله عليه وسلم. الواحد منا يفتح كتبا كثيرا يقرأ عن لاعب أو يقرأ عن عظيم من عظماء الدنيا من غير المسلمين، لكنه لا يفتح كتابا يقرأ فيه عن سيرة حبيبه، عن سيرة الذي اشتاق إليك أن يراك، الذي اشتاق أن يراك صلى الله عليه وسلم. اشتاق لإخواني. كم نقرأ عن سيرة النبي؟ كم نقتفي أثر النبي صلى الله عليه وسلم؟ تعالوا بنا لنرى ما هو منهج النبي في حياته الاجتماعية، أخلاق النبي في تنظيم مجتمع عظيم جدا، حتى نقتفي أثر رسول الله صلى الله عليه وسلم. أنا أعلم أن المصاب في حلب مصاب عظيم، وأن المصاب في العراق مصاب عظيم، وأن المصاب في لبنان مصاب عظيم، وفي اليمن مصاب عظيم، وفي الصومال مصاب عظيم. لكن أحبابنا لو بقيت إلى غد وأنا أتحدث عن مصاب المسلمين، ما هي الفائدة؟ ما هو المستفاد؟ المستفاد نزداد غما على غم، وهما على هم، ونكدا على نكد. لكن تعالوا بنا إلى أن نرى إلى المشكلة الأساس التي تفاقم الوضع إلى ما وصلنا إليه، وهو ابتعادنا عن منهج رسول الله صلى الله عليه وسلم. تركت فيكم ما إن تمسكتم لن تضلوا بعده أبدا، كتاب الله تبارك وتعالى. هذا الكتاب الذي علمنا كيف نتبع النبي في قضايا الاجتماعية التي جاء النبي صلى الله عليه وسلم أن يقيمها في مجتمع، أن يحس الجميع أنهم واحد. الإحساس بالمسؤولية تجاه المجتمع، فالفرد يعمل من أجل المجتمع والمجتمع يعمل من أجل الفرد، الكل. تعالوا بنا نرى قصة النبي مع فاطمة ابنته. فاطمة، هذه الفاطمة التي قال عنها النبي بضعة مني، جاءت مرة إلى باب بيت النبي وطرقت الباب تسأل عن أبيها صلى الله على سيدنا محمد، لم تجده. ذهبت، عاد النبي متأخرا في ليلته، تقول له عائشة إن فاطمة سألت عنك. ذهب بوجهه صلى الله عليه وسلم إلى باب بيت فاطمة، طرق الباب وإذا بهم نيام. قاموا فقال ابقوا في أماكنكم، ما تريدون؟ ما تريد يا فاطمة؟ قالت يا رسول الله. بدأت تشكو لها حالها، تشكو لها ما تقع فيه. بنت ابنة رسول الله، ابنة القائد الأعلى للقوات المسلحة، ابنة قائد الدولة، ابنة قائد الأمة، ابنة الذي يوحى إليه من السماء، ابنة سيد الأولين والآخرين، ومع ذلك تخدم نفسها بنفسها. قالت يا رسول الله يا أبتي إني أريد خادما يعينني في عمل البيت، في عمل الطحين والرحى، في إنشاء الطعام والشراب، في تنظيم البيت، في تحسين أموره. فقال النبي صلى الله عليه وسلم قال إن أعطيتك خادما ما أفعل بأهل الصفة الجياع؟ إن أعطيتك خادما من الذي يطعم أهل الصفة من فقراء المسلمين؟ من؟ ثم قال لها ألا أدلك على خير من ذلك؟ تسبحين الله 33 وتحمدين الله 33 وتكبرين الله 33 في كل ليلة، فإن ذلك يغنيك عن خادم. انظروا أحبابنا الكرام، ماذا نستفيد؟ نستفيد أن الرسول صلى الله عليه وسلم لو أعطى فاطمة 10 من الخدم ما اعترض. لكن أين سواسية الناس؟ أين الناس سواسية كأسنان المشط كما بين النبي صلى الله عليه وسلم؟ أينما أمر به النبي صلى الله عليه وسلم أن الفقير يساعده الغني والضعيف يساعده القوي، إذا لم يساعد القوي الضعيف والغني الفقير من يساعد الناس؟ من؟ إن لم نقف مع إخواننا في بلدنا وفي بلدان المسلمين من يقف معهم؟ من يقف معهم؟ العدو. أيما أهل عرصة باتوا وفيهم جائع برئت منهم ذمة الله، لأن المجتمع واحد، لأن النبي أراد أن يدل، يقول يا فاطمة أنت بضعة مني، من أغضبك فقد أغضبني، ومع ذلك أنت سواسية بغيرك من بلاد المسلمين، أنت كفلانة وفلانة وفلانة. لا يعني أني والدك وأني رسول الله وأني قائد الدولة، لا يعني أن أعطيك ما لا أعطي غيري.
كم من بطون جاعت لتمتلئ بطون، كم من أفواه امتلأت لتجوع أفواه، كم من أناس مرضوا وماتوا مرضا لأناس تطببوا على حساب أناس آخرين، كم نعيش من الظلم والهوان بسبب اعتلاء أناس وتغطرسهم وهيبتهم وتسلطهم على أموال الناس وعلى كرامة الشعوب. تعالوا إلى رسول الله وانظروا ماذا فعل مع ابنته فاطمة. بالله عليكم لو أن واحدة من بناتنا طلبت ما يفعل أبوها؟ لا أعطاها، لكن هذا سيد الدولة المشرع صلى الله عليه وسلم لا يفعل ذلك، لأنه إن أعطاها سيعطي الجميع ولا قدرة له على ذلك، فأراد أن يعيش الجميع تحت مظلة المساواة، العدل من رسول الله صلى الله عليه وسلم. القضية الثانية في أخلاق النبي الاجتماعية المشاركة. النبي صلى الله عليه وسلم بين أن الله يكره العبد إذا تميز عن أقرانه. التميز يكون في العلم، في الدين، في التقوى، في الورع، لكن لمالك تتميز على الناس؟ لمالك تضطهد الناس وتحتقر الناس وتزدر الناس؟ لعلمك وشهادتك تحتقر ذلك الذي لا علم له ولا شهادة؟ هذا ما لا يرضاه رسول الله، بل ما لا يرضاه الله تبارك وتعالى. إن الله يكره أن يرى عبده متميزا على أقرانه. أنت كالناس، حتى وإن كنت من كنت. النبي يا أحبتي في الله، يا من توحدون الله، رسول الله صلى الله عليه وسلم قائد الدولة العظيم الذي هو بشر لكنه أعلى من البشر رتبة صلى الله عليه وسلم، الذي يوحى إليه من الله تبارك وتعالى. هذا النبي كان له ماذا؟ في إحدى المعارك خرج الصحابة في إحدى المعارك في بدر، وكان عدد الرواحل الجمال والبغال والحمير قليل، فتعاون الثلاثة على الراحلة. 3 أشخاص تعاونوا على الراحلة، فكان النبي وعلي وأبو لبابة على راحلة. انظروا إلى المساواة، انظروا إلى المشاركة، انظروا عدم التمايز على الأقران. بإمكانه أن يجعل لنفسه راحلة واحدة والباقين يقتسموا كيفما يقتسموا، لا يهمهم، لكنه صلى الله عليه وسلم يعلمنا أن المجتمع هو أهم ما يبنى في هذا الوجود، وأن العدل والتسامح والإخاء هو أعظم ما يبنى داخل المجتمع. فركب النبي أولا، ركب النبي على الراحلة، ثم سارت المسافة التي يجب أن ينزل النبي ويركب علي أو أبو لبابة، فأوقف النبي دابته، فبدأ أبو لبابة وعلي يستجيران بالنبي، يطلبان منه، يحلفانه أن يبقى على الراحلة ولا ينزل. فقال والله ما يكون، لستما بأقوى مني ولا بأغنى مني عن الأجر، أنا قوي أمشي. فنزل وركب علي رضي الله عنه وأرضاه. هذا هو رسول الله. رسول الله على الرغم من أنه قائد الدولة ورسول الله، إلا أنه كان خرج مع الصحابة في سفر، فنزلوا حتى يصنعوا طعاما، فقال أحدهم أنا علي ذبح الشاة، والآخر أنا علي سلخها، والثالث أنا علي طبخها. فقال رسول الله وأما أنا فعلي جمع الحطب. أنت رسول الله تجمع الحطب؟ نعم. فقالوا نكفيك إياه يا رسول الله. قال لستم بأقوى مني ولا بأغنى مني عن الأجر. نعم تكفيني ذلك، لكن أريد أن أعمل، أنا مثلكم. كم من المدراء من ينظر على موظفيه، وكم من الرؤساء من ينظر على مواطنين، كم من الناس من ينظر على من تحته، ثم كلاما من برج عاجي، لكن عند التطبيق لا يصنع شيئا. انظروا إلى الفرق بين هذا وهذا. المدير الناجح الفذ، السائس الناجح الفذ، العظيم الفذ، هو الذي يأمر الناس ويقوم معهم بما يأمرهم به. عندما نقول نريد أن نتكشف عن الطعام والشراب أقلل أنا أولا قبل أن آمركم أنتم أن تقللوا طعامكم وشرابكم. عندما آمركم بتخفيض النفقات آمر نفسي وأولادي وأهل بيتي على أن أخفض نفقات، ثم بعد ذلك يقوم الناس بالتطبيق. هذا معنى لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. عندما رسول الله صلى الله عليه وسلم من أموره الجميلة الخندق، عندما حفر الصحابة الخندق، النبي أول الناس في حفر الخندق. رسول الله يحفر، نعم، مسك الفأس ومسك المجرفة ومسك وبدأ يضرب هنا ويضرب هنا ويساعد الناس. هذا هو صلى الله عليه وسلم. عندما بنى الصحابة المسجد حمل الأحجار على كتفه صلى الله عليه وسلم حتى يبني مع الصحابة المسجد. انظر إلى المشاركة. إياك إن كنت مديرا أو رئيسا أو
أن تصدر أوامر دون أن تقوم أنت بمساعدة الناس. تصور 4-5 قاعدين بيسحبوا سيارة وصاحب السيارة قاعد في السيارة مبسوط مرتاح. لابد أن ينزل معهم ويدفع معهم كما يدفعون، لابد أن ينزل معهم ويبني معهم كما يبنون. لابد أن نعلم ذلك أحبابنا الكرام في المشاركة. هذا هو دأب النبي صلى الله عليه وسلم. ثالثا التواضع. علمنا النبي في المجتمع أن نتواضع. تعالوا نرى كيف تواضع النبي صلى الله عليه وسلم. النبي ركب الحمار، يعني أكسنت موديل 60، في أكسنت موديل 60 سيارة قديمة جدا ركبها رسول الله، كانت أقل درجات الركوب الحمار ركبه رسول الله، وركب الفرس وركب البغلة وركب الجمل، ركبها جميعا صلى الله عليه وسلم دلالة لتواضعه. رسول الله صلى الله عليه وسلم من تواضعه ما مد رجله أمام الناس يوما، في مجلس ما مد رجله صلى الله عليه وسلم ولا مد قدمه، كان دائم الأدب صلى الله عليه وسلم. تجلس أمام رجل كبير شاب يرفع رجل على رجل، طب الرجل هذا ليس له احترام؟ أليس له تقدير؟ أين نحن من أخلاق النبي؟ أمور بسيطة لكن فيها من الدلالة والعظمة ما فيها أحبابنا الكرام. النبي صلى الله عليه وسلم ما نزع يده من يد مصافح ولا التفت عنه حتى ينزع ذلك ويذهب، من أدب النبي صلى الله عليه وسلم. النبي كان يلبس أجمل اللباس إذا جاءه أصحابه، إذا أراد أن يلتقي مع أصحابه يلبس أجمل اللباس يستقبلهم. نحن نأتي على بيت الله ببجامة ريحتها طالعة، بجامة تبعث النوم نأتي بها إلى بيت الله، وإذا أردنا أن نذهب إلى زيارة بقول له والله دقيقتين بدي أروح أغير وأرجع، اسمح لي. طب لماذا تزيل اللباس؟ أتيت إلى الله. أحبابنا الكرام من أسباب الخشوع في الصلاة وتعظيم الصلاة أن تجعل لها لباسا خاصا. إحنا في لباس العيد ولباس زيارة الوزير ولباس العرس ولباس الفرح والترح، طب ألا يكون لباس خاصا لدين الله للمسجد للصلاة؟ لباس خاص عندما تأتي إلى الصلاة يكون عندك شعور مختلف مع بيت الله سبحانه وتعالى، وهذا هو النبي صلى الله عليه وسلم. في الشرب والأكل كان النبي متواضعا حتى في شربه وأكله، كان يأكل آخر الناس. نذكر القصة بسرعة. أبو هريرة رضي الله عنه وأرضاه كان من أهل الصفة من فقراء المسلمين، فمرة من الأيام مرة من المرات كان في جوع شديد، أوقف أبا بكر سأله عن تفسير آية ففسرها له أبو بكر ويقول والله ما أردت تفسيرها إلا أردت أن يأخذني فيطعمني. فأتى عمر فسألته عن نفس الآية لعله أن يأخذني إلى بيتي فيطعمني، قال والله ما فعل. قال فجاء رسول الله فطلبت منه تفسير الآية ففقه النبي ذلك، فأخذني إلى بيته وإذا به قدح من لبن، فقال يا أبا ذر يا أبا هريرة أين أهل الصفة؟ قال في المسجد. قال اذهب ونادهم. قال فقلت يا رسول الله أنا أريد طعاما لوحدي وتأتي بأهل الصفة جميعا عددهم كثير، أنا أريد أن أشرب لوحدي. قال اذهب ونادهم. فذهب أبا هريرة وناداهم جميعا فأتوا، ثم دخلوا البيت فاكتظت بهم مساحة البيت، فقال النبي أعطهم يا أبا هريرة ليشربوا، فشربوا جميعا وبقي الإناء كما هو. ثم بعد ذلك قال اشرب يا أبا هريرة، قال فشربت. قال أعد يا أبا هريرة، قال فأعدت الثالثة والرابعة حتى قلت والله لا أجد له مكانا يا رسول الله، فأخذه وشرب صلى الله عليه وسلم. كان يخدم على أصحابه صلى الله عليه وسلم، لم ينزل هذا من قيمة رسول الله ولا شيئا، بل رفع من قيمة رسول الله في أعين أصحابه. لذلك الناس أحبوا رسول الله. الفرق بين الملوك وبين الأنبياء، الأنبياء ملكوا القلوب فأعطاهم الناس الرقاب، والملوك ملكوا الرقاب ولم يملكوا القلوب. هاي فرق فقط. هؤلاء ملكوا الناس، ملكوا قلوب الناس فملكتهم الناس كل شيء. كذلك المدة مع أصحابه صلى الله عليه وسلم كان يفشي السلام عليهم جميعا. قضايا أخوان لابد أن نتعلمها. أنت عندما تسلم على تمر من جنب إنسان يقول له السلام عليكم، النبي يقول لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا، أولا أدلكم على فعل إذا فعلتموه تحاببتم؟ ماذا؟ أفشوا السلام بينكم، أن تسلم على من عرفت وعلى من لم تعرف. أنا بسلم على محمد بس، وإذا واحد سلم علي بعرفوش بقول بسم الله. شو بده هذا؟ شو بده؟ شو فيه؟ ليش بتسلم علي يا أخي؟ بعرفك؟ بعرفك، أنت مسلم. يجمعني بينك وبيني وبينك رابط الإسلام، رابط الإيمان، رابط المحبة الذي أمرنا به رسول الله صلى الله عليه وسلم. كذلك من القضايا الاجتماعية أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يثني على المواقف الإيجابية في الناس. أنت كمدير، أنت كرئيس، أنت كمسؤول، أنت كأب في البيت،
عندك طفل، ابن، موظف أبدع في شيء، امدحه، اثني عليه، ارفع من شأنه. جاء رجل إلى رسول صلى الله عليه وسلم وهو يصلي، فرأى النبي في الركوع ويريد أن يقف، فجاء مسرعا والتحق في الصف. فالنبي بعد ذلك قال: من الذي أتى مستعجلا أحدث ضجة في المسجد؟ قال: أنا يا رسول الله. قال: زادك الله حرصا على الإسراع عشان تلحق، ولكن لا تعد. ذكر الإيجابية في أنه يريد الحرص على دين الله، لكن نبهه بعد ذلك: أنت كذلك امدح الموظف الذي عندك. والله يا إخوان، كثير من المدراء والآباء لا يرى في ولده ولا في موظفه إلا سوءا. والله لو ولع أصابع يديه شمع العشرة لا يرى فيها إلا سوءا، لا يرى إلا سوءا. أين نحن من إيجابية النبي في نظرته للآخر صلى الله عليه وسلم؟ كل منا يصدر أخطاء، لكن كيف نحن عندما نعتذر لبعضنا وعندما نعفو عن أخطاء بعضنا بعضا؟ النبي مع أهل بيته، ننهي بهذه القضية، النبي مع أهل بيته كان من أجمل الناس في علاقته الاجتماعية مع أهل بيته ومع جيرانه. مع أهل بيته من منكم قال لزوجته: أحبك؟ من زمان. لابنتك متى آخر مرة قلت لها: يا بني إني أحبك؟ كم؟ مقطع فيديو تتداول. بعض البنات وبعض الشباب استحت تحكي لأبيها على التلفون: بابا أنا بحبك. استحت، تعرف شو ردة فعلها أو شو ردة فعله. لذلك يا أحبابنا الكرام لابد. النبي سئل قال: من أحب الناس إليك؟ قال: من؟ قال: والله المرأة، المدام. قال: عائشة. قال: ومن الرجال؟ قال: أبوها. كان دائما يداعبها ويلاعبها ويقول: يا عائشة، يا حميراء رضي الله عنها وأرضاها. كان يسابقها، فسبقته عندما كانت نحيلة، وبعد أن تقدم بها العمر فامتلأت سبقها رسول الله وقال: هذه بتلك. كانت دائما تسأله: يا رسول الله، كيف حبك لي؟ بتحبني ولا بتحبنيش؟ قال: إن حبي لك كعقدة الحبل، كل يوم كعقدة الحبل، كل يوم بيزداد. فكلما تسأله: يا رسول الله، ما حل العقدة؟ شو رأيك في العقدة؟ يقول لها: على حالها يا عائشة، على حالها. هذا هو رسول الله. لابد أحبابنا الكرام أن نتمثل في ذلك في بيوتنا، في شوارعنا. والله لو تخلقنا بأخلاق النبي في شوارعنا وبيوتنا ومجتمعاتنا، والله وأقسم على ذلك ليغيرن الله حال هذه الأمة. إن تنصروا الله تنصروا دين الله، ينصركم ويثبت أقدامكم. اللهم اجعلنا من المطيعين لأمر نبيك. أقول قولي هذا وأستغفر الله فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلاما على نبيه الذي اصطفى وعلى آله وصحبه للنهى. هذا رسول الله أحبابنا الكرام الذي يجب علينا أن نقف مع كل لحظة من حياته صلى الله عليه وسلم. لذلك قال الشاعر: يا بائعا في أرض طيبة عنبرا، بجوار أحمد هل تبيع العنبر؟ بجوار أحمد هل تبيع العنبر؟ إن الصلاة على النبي وآله يشدو بها من شاء أن يتعطر. صلوا على خير البرية تغنموا، صلوا على خير البرية تغنموا، عشرا يصليها المليك الأعظم. اللهم صل على سيدنا محمد. من زادها ربي يفرج همه، والذنب يعفى والنفوس تعظم. بأبي وأمي أنت يا خير الورى، وصلاة ربي والسلام معطرا. يا خاتم الرسل الكرام محمد، بالوحي والقرآن كنت مطهرا. اللهم بالصلاة عليه اجمع شملنا، وبالصلاة عليه وحد كلمتنا، وبالصلاة عليه نور دربنا، وبالصلاة عليه اجمع شملنا، وبالصلاة عليه انصر إخواننا، وبالصلاة عليه ثبت أقدامهم، وبالصلاة عليه ارفع الحصار عنهم، وبالصلاة عليه يا رب انصر المجاهدين في سوريا وفلسطين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لبيك اللهم صل وسلم وأنعم وتفضل وأكرم على سيد الأولين والآخرين ورحمة الله للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إني داع فأمنوا. اللهم يا ذا الجود والكرم
يا ذا العطاء والمنعة والعظمة، يا ذا النصر والكبرياء. اللهم إن إخواننا في حلب يعانون، اللهم إن إخواننا في الموصل يعانون، إن إخواننا في اليمن يعانون، وفي سوريا والعراق وفلسطين يعانون، وفي ليبيا واليمن يعانون. اللهم فارفع الظلم عنهم يا رب العالمين، اللهم ارفع الظلم والعدوان عن المسلمين في كل مكان. ربنا بالصلاة عليه نسألك يا الله، ربنا بالصلاة عليه نسألك يا الله أن تفرج عنا وعن المسلمين. اللهم فرج عن المسلمين في سوريا والعراق ومصر واليمن وليبيا ولبنان وفي كل مكان يا حنان يا منان. يا رب نجمع هذه الوجوه به في عليين، يا رب نجمع هذه الوجوه به في عليين على سر متقابلين يا حنان يا منان. يا ربنا لا تحرم من هذه الوجوه أحدا، إلا يا ربنا لا تحرم من هذه الوجوه أحدا من أن تنظر إلى وجه نبيك صلى الله عليه وسلم، وأن تجلس بجواره الشريف، وأن تشرب من يده الكريمة يا رب العالمين. اجعلنا إلى وجهك الكريم ناظرين، وإلى حوض نبيك وعلى حوضه واردين يا ربنا يا رب العالمين. أدم علينا في الأردن الأمن والإيمان والسلامة والإسلام، وأعمه على جميع بقاع المسلمين يا رب العالمين. آمين آمين يا الله. وفق ملك البلاد لما فيه خير البلاد والعباد. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وأقم الصلاة.